شبه؟ شوب، مالك مشوبة؟ اشلح قميصك وتفرفد لك شوي. لا أنا بدي أروح أتسبب، أنا لازم أروح أشتغل، خليني أروح أشتغل لك يا عيني. لا والله ما بتروح، لك ليش تشتغل أنت؟ ليش تشتغل؟ مصاريف فيه وبيت فيه، وبكره بجيب لك أحلى سيارة تتفدل فيها، شو بدك نوعها؟ لك اللي مثلك شو بدهم بالشقة والتعتير؟ لك أنت في 1000 ميل بيخدمك، بس خليك قاعد، إيه خليك هون. لك وين بدي خليني؟ يا هون ببيتك. لك شو بيتي هذا؟ بيتك لك يا خانم، شو دخلني أنا؟ ليش شو في فرق بيني وبينك؟ يلي إلي إلك. لك أنا وحدانية، طول النهار قاعدة لحالي، والله بيقتلني الملل، وبالليل بنام بدختي مع الكوابيس والخوف. استغفري ربك يا مرة، خلص بعدي هيك، بعدي بعدي خلص. الله بوس ايدك. لك حاجة تبوسي، لا تبوسي شيء، بوس ايدي. خلص سبحان الله. لك والله صار لي سنين وايام عم دور عليك. الله يرضى عليك، كرمالي تقبر قلبي. عود بوس ايدك، بوس ايدك. استغفر الله على همها، بوس ايدك، استغفر الله على همها، تقبر قلبي. عود خلص خلص اتركي ايدي، خلص امري لله. طيب قومي خلص ساوي غدا، باكل لقمة وبمشي. بتتغدى بس؟ ايه بتغدى، يلا. طيب على السريع بس، يلا يلا، ها دقيقتين وبيكون الاكل جاهز. شو عليه؟ بكره بدك تحس بقيمتي غصبا عنك يا نادر الكلب. هات لنعلم لها تعليمه لحبيبة القلب. قولي منيح اللي فصلت قبل ما ترد، كانوا خلصوا ال10 وحدات. عليم والله بكره بس اتجوزها بدي اشتري بناية قد هي كلها وفوق لتحت وادهنها كلها. حلو الحب يا اخي، حلو. كل حبيبي بلش. إيه لا لا هيك ما رح يمشي الحال بنوب. أنا رح أسكب لك. هاتي هاتي أنا بسكب. لا والله أنا اللي بدي أسكب لك. لا خلص أنا بسكب. لا لا أنا اللي بدي أسكب لك. أصلاً هي الأكلة أنا عم بكفي بكفي. بس شوي بس شوي، لأني بعرفك أنا قديش بتحبها هي الأكلة. شو عرفك؟ أنا اللي بعرفك، مين رح يعرفك قد يعني؟ خليني أطعمي. لك خلص أنا باكل، والله ما بعرف أنا باكل لحالي. أنا بدي طعمي بإيدي. ما عم تاكل، عم باكل، ما عم تاكل، والله لا تاكلها من ايدك. لك لا والله والله لا تاكل، والله لا تاكلها. فتحت بعيني. برافو برافو يا شطور انت. عم باكل ها؟ يلا وانا هيك ما بدي طعمي. والله عم باكل، خلص انا باكل لحالي. والله عم تاكل معي. ان شاء الله صحة صحة والف هنا. والله صحة تقبري قلبي. يلا ها يلا هيا هيا شاطر هيا حلو. لا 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 خلص لا والله ما بدي لا لا. ايه بس هي ان شاء الله الف صحة وهنا يا رب. جايبيني مي على راسي. خلص خلص. لا بدك تحضر حالك لهي، ما بصير ما بصير بدك تخلص صحنك، ما بصير ما بصير بدك تخلص صحنك. بس ما عاد اقدر ما عاد اقدر والله ما عاد اقدر، خلص دايما لك يا عيني دايما والله. خلص خليني امشي. شو تمشي؟